السلام عليكم الرئيس، راكي داير؟ كلشي مزيان؟ وشحال هاد الخير؟ وشحال ديال الثمن ديالها ديال الرئيس؟ 4 مليون و20. عجل ولا عجله؟ والسن؟ سداسيه. تبارك الله. 164 وعطيني 10. تبارك الله. جزاك الله. ديالنا اللي بين. تبارك الله. ناضي يا خويا. عجل عجل. يلا الله ييسر لكم الاخوان وتبارك الله عليكم. تبارك الله على هذا الخير هذا. هذه والده عجل راهو. وهادو راه ضارات الاخوان، هادو راه ضارات الله يسخرهم. شي كساب يبغى يكسبهم يا رب.